السلام عليكم ورحمة الله، تحية طيبة لجميع مشاهدين هذا الفيديو هذا. خوتي جبت لكم هذه القصة هذه للعبره. المهم هي هذه الرواية من طرف هذه السيده. الراجل ما كاينش شي رد، ما كاينش شي خروج ولا شي حاجه، راه ملتزم الصمت. دائما الانسان كيقول ما بين جوج ديال الراجل والمراة الله اعلم بيناتهم. تقدر هذه السيدة هذه كانت حتى هي وتلاقى بها تما، الله اعلم. يقدر باش تقدر انت مثلا تهز مراتك تدخلها للبار على مسبيت باش تشرب وتخليها تجلس مع الرجال وتصيفط لك الشراب باش تسكر على يعني ولادك حلالك، شي ما كيدخلش للعقل. وحتى الا كاين يا ربي ما نتلاقاوش معاهم هكا، ما نتلاقاوش معاهم مباشره. حتى الا كاين ما نتلاقاوش معاهم مباشره. يا ربي لما تخرجنا من هاد الدنيا خرجنا مستورين. بصراحة هادشي راه كيخلع. خوتي نتفرجوا في القصة بعد نرجعوا. اختي انت معنا على المباشر. السلام عليكم. انا الزوج ديالي خدام في المخزن عسكري. هاد السيد ما عشتش معاه كاع الراحه. هاد السيد مشيت من بلاد لبلاد بقيت معاه، ولدت معاه جوج الوليدات. يعني ال mandat ديالو راه قاد انا، ولكن هو ما بغانيش نعيش مرتاحة ولا نجلس ولا هادي. هاد السيد بدا كيخرجني للفساد، كيدخلني للبيران، وكاينين شهود الا كذبني. كيدخلني للبيران، كنجلس مع ناس في طبله بوحدي وهو في طبله باش نصيفط ليه الشراب يشرب، حتى تيشرب يسكر، ونجلس مع الناس حتى تنساليو يعني الشراب وهادي، وكيديني معاه. يعني انا ما نفسد ما والو، خاصو غير يدخل يشرب وهادي ويمشي. انا قنعت من هذاك العيشه، كون بغيت هذاك العيشة غنعيش بوحدي وغنعيش ما عندي لا ولاد لا والو. جيت لدارنا بالعنف، بالضرب، بالعصا، بالمشاكل اللي دازت عليا، بزاف د الحوايج دازو عليا. واخا غنوقف معاك في هذه النقطة ديال كتمشيو للبار. هل منين كتمشيو للبار على اساس شنو؟ يعني منين ما كتفسديش كتمشي للبار تجلسي في الطبله، قلتي كتجلسي في طبله وهو كيجلس في طبله اخرى باش يتصيفط ليه الشراب. واش هذاك الشخص اللي كتكوني جالسة معاه ما كيقولش يلاه تخرجي معايا؟ ضروري غيقول لك يلاه تخرجي معايا، شحال نعطيك، شحال ندير لك، شحال هادي، شنو كاين. وهو كيجلس خاصني نصيفط ليه الشراب، خاصو يبقى غادي جاي غادي جاي عليا باش نصيفط ليه انا الشراب من ديك الطبله. وكنبقى غير جالسة. هي هذيك القراية اللي كيقريني وانا كنقولها للناس. واخا شنو هاد القراية اللي كيقريك؟ تيقول لك جلسي ما تفسديش، المهم نشرب انا ومنين نحس براسي normal وبخير وغادي نديك للدار، غتخرجي انت من البار ونتلاقاو وناخذ transport ونمشيو للدار. يعني ما كتخرجيش مع ديك الناس اللي كتكوني جالسة معاهم؟ لا، ما كنخرج مع حتى شي واحد، والناس عارفين في البار بلا انا مجوجه بيه، وهو كيقولها لي ال videur ديال البار الا كذبني يمشيو عند ال videur يديروا تحقيق. كيقول لي هذيك راه مرتك حشومه كدير هذا الشيء، خاصني صحة نخرج، الا ما خرجتش ما نعيشوش مرتاحين. يضرب لحمو، يقطع لحمو كامل. البنات كيشوفوا في هذاك الشيء، خاصني ضروري نمشي عند المربيه نحطهم باش انا وياه نمشيو نخرجوا نسهروا. انا هذا الشيء قنعت منه، الضرب، الاهانات، الجوع، القهره، عندي فيديوهات، عندي بزاف د الحوايج. تقنعت. الناس الجيران كيقولوا لي سيري لداركم، واش ما عندكش والديك؟ والديا رافضيني، كيقولوا لي انت مرحبا بك، خدمي على راسك، حنا ما عندناش شي mandat اللي غادي نوكلوك بها. ولكن ملي جاب لي البارح 6 شهور ولا مع 8 شهور وانا في الدار بلا نفقه بلا حتى شي حاجة، ما كيعرفنيش شنو واكله شنو شاربه واش مريضه واش حتى حاجة. حتى تفاجات البارح جابهم ليا، حط ليا صاكهم حتى الدروج وطلعوا، وهو ما دخل ما حتى شي حاجة، ما عرفهم واش طلعوا واش ما طلعوش. منين صونيت عليه في التليفون قال لي جبي طوالك وشوفي اختي سيري، انا عندي تسجيلات ديال التليفون. كيقول لي سيري اختي واخا ب 100 درهم ب 50 درهم دبري على راسك ووكلي ولادك. واخا هاد الزوج ملي كنتي تزوجتي به المرة الاولى واش كان كيدير معاك هاد الشيء هذا؟ واش كان كيخرجك من الايام الاولى كان كنتو كتخرجوا لهاد البيران ولهاد الطريق اللي كتقولي دابا انت، يعني ان كان كيصيفطك بحال اللي غتستغلي ديك الاشخاص اللي جالسين في البار؟ لا ماشي دابا هو خاصو هو شنقول لك، هو ما عرفتش عقليته كيفاش داير. يعني هو خاصو يشرب فابور. خاصو يشرب فابور، خاصو يستغني حتى انا باش ندير بزاف د الحوايج باش هو يشرب ويكون مرتاح. ولكن في الايام الاولى كنتي كتعيشي هادشي اولا في الاول؟ لا ما كناش كنعيشوا داكشي، كنا عشنا في الحاجب، ما عمر صورتنا ما كانت شي حاجة ولا هادي، كنا كنعيشوا عايشين مرتاحين. منين مشى الورزازات. ولا كيكذب عليا حتى المصالح الاجتماعية، كيكذب عليهم، كيقول لهم ها هي هربات، ها هي مشات. والناس نعطيك الاثبات، الناس كيشوفونا في البيران انا وياه. كنقول لي انا عييت من هذا الشيء وما بغيتش نوصل لدارنا هذا الشيء، ولكن ملي تقهرت بالعصا وملي تقهرت بالاهانات، بالجوع، بالقهره، حيت انا ما بقيتش بغيت نمشي ندير شي حوايج. لكن من النهار الاول منين قال لك يلاه نخرجوا للبار، علاش ما تمانعتيش؟ علاش ما قلتيش لا ما نمشيش، لا. ان البار ماشي الطريق أنا ديالي؟ نقول لك اخويا، عرفتي علاش ما تمانعتش وعلاش هادي؟ حيت ناسين غير في كاشه وحده، عايشين في ما عندناش ما ناكلو. هو شنو كيدير لي؟ كيدير لي الضد باش ما عنديش حتى فلوس transport باش غنهز ولادي وغنجي لدارنا. ايه، ولكن ها هي راه ما عندكش فلوس، راه ملي كتمشيو للبار ما كتجيبيش الفلوس، كتمشيو غير تشربوا وتجيو. انا ما كنشربش، هو اللي كيشرب. يعني انت أنا على كتجلسي أساس ما كتشربيش؟ آه، على اساس غادي نخرج انايا مع داك السيد وانا مشيت ما تفسدي خارجاش معاه. مع فهمتي؟ على اساس غادي هذاك، راك عارف انت البيران كيفاش دايرين، على اساس غيشوفك انت جالسة وهادي وهو جالس في الطبله، على اساس غادي يخرج معاك، ماشي غيشربك، ماشي صحة غيشربك ولا غادي يعطيك شي حاجه. انا تقهرت بهذا الشيء، بالعصا وبالاهانات، كي غندير؟ واخا، عمره ما شي نهار قال لك صافي سيري مع هذا الشخص هذا؟ لا، مرة واحدة كان كيخرجني من تما ملي كيشرب وكيسكر وكيدير. مرة واحدة اللي قال لي اركبي مع السيد بالطوموبيل وسيري معاه وانا غادي نوصل عليك، قولي لي اين بلاصه، صوني عليا اين بلاصة وغنجي لعندك نهزك، زعما على اساس راه خارجه معاه باش نفسد معاه. انا ما ضد هذيك الفكره، لا، ولو مشيت ولو غيقولوا الناس درتي لي خاطر ومشيتي ودرتي ودرتي، ولكن انا ماشي الخاطر، عندي جوج بنيات، ها انا طايحة في هذا الموقف، واش نوض نفسد بوحدي؟ واش نوض نمشي نسهر انايا؟ ولكن ما باغاش انا داكشي، ولكن الله غالب، ما عندي ما ندير. واخا، دابا انت قلتي 8 شهور وانت في داركم، لا مصروف لا نفقه لا حتى شي حاجه، وزائد انه دابا جاب لك البنيتات. واش كتفكري في هاد الطريق دابا وليتي كتفكري في هاد الطريق الخايبه؟ لا، ما نفكرش في الطريق الخايبه، انا تقهرت في الطريق الخايبة معاه هو. انا ما نفكرش، يجيب اي واحد، اي واحد يجي يشهد عليا انا في حومتي واش كنخرج مستوره، كنخرج. في يدينا وكنبداو نشكلوا. شنو نقول لك اخويا؟ لا اله الا الله. شنو نقول لك؟ تنخرج مستوره، الحمد لله، يشهدوا عليا الجيران. الا قال لك شي واحد نعت فيا بشي حاجة خايبه، ها انا تقهرت، انا مرضت، وليت مريضه حاله نفسية بهذا الشيء، بهذه الحالة اللي انا فيها دابا. تعذبت في حياتي. ما كاينش شي راجل كيخرج مرته باش هو يشرب، باش هو بزاف د الحوايج، يعيش الحياة اللي باغي هو. واخا، ومنين كنتي كتكوني انت جالسة مع الرجال، لا جالسة بابا تما ما خاصكش تباني، لا جلسي تما، منين كنتي كتخرجي مع هاد الرجال وكتجلسي وكتشربي وهو كيكون قدامك؟ ماشي كنشرب أنا. لا، يعني كتكوني جالسة مع الرجال، يعني عفوا انه هو راجلك اللي كيشرب، ملي كتكوني جالسة مع هاد الرجال وهو جالس في طبله اخرى وكيشوفك، وحنا كنعرفوا ان الا كنتي جالسة في البار وكان واحد جالس معاك يقدر يقيسك، يقدر يبوسك، يقدر واش لا. هادشي كاين هذاك الشيء، نقدر نوض نشطح مع الراجل وهو كيشوف. نقدر نشطح مع الراجل، نقدر نوض نشطح معاه في البار، نقدر يجلس يمد يدو، ما على بالوش هو، ما عندوش حس الرجوله. يقدر يبوسك وما يهضرش؟ آه، ما يهضرش، ما على بالوش، ما عندوش المشكل. يعني تحطيتي في هذه المواقف؟ تحطيت في هذه المواقف. ما كنتيش كتقولي ليه فلان راه هذاك الموقف اللي فلان تحطيت راه واحد عندك لي النهار هذا راه دار لي هذا. قدامه كيشوف هو. ايه، ولكن ما كانش كيقول راه كانت كتحرك في واحد الغريزة ديال الرجوله؟ ما عندوش الغريزة ديال الرجوله، ما على بالوش. كيقول لي صبري باش نمشيو، باش نديرو، باش نكبروا ولادنا، باش ندير بزاف. كنت حمقى في ديك اللحظة انايا. والمشكلة عسكري، كنا ما كانش عسكري، والناس ديال الخدمة راه سايقين الخبر لهذا الشيء كامل، يعني راه كيوصلوا الميساجات صحابو كنلقاوهم في البار، كيقول لهم هذيك راه صاحبتي ماشي مرتي، ولا هذيك راه حكا كانت كتمشي معايا، حيت كيشوفوه تندخلوا انا وياه وكنخرجوا انا وياه. ندمتي على داكشي اللي دوزتي؟ ندمت بزاف، ماشي ندمت فوق ندمت، انا قلت زعما خصني نكبر ولادي، ساعة لقيت راسي والو. شي حاجة وقعت لك داخل البار مع شي شخص بين قوسين كما كيسميوهم ال client، شي حاجة وقعت ما تنسيهاش؟ شي حاجة وقعت بزاف، كيوقع بزاف. كل مرة كتشوفي شكل، كل مرة كيعرفك انسان بحال انت ما مجوجاش، كيعرفك كانسانه عادي، وكيعرفوك راه معاك راه ماشي صاحبك. انسان عادي، يعني وحده ممتحنه للدعاره. اه، حيت كتولي الناس كيعرفوك. الفيادر كيعرفوك، ولاو لدرجة ما كيدخلوناش حنا بجوج. بعض المرات تيقول لينا ال videur هذا راه كيقول لك انت مرتو. يعني الناس كيوصلوا لي راه بالله راه كيشوفوكم في البلاصة الفلانية، راه مرتو انت وعندك جوج الوليدات. كيقول ال videur: لا لا لا، مرتي ما كايناش هنا، كاينه في العروبيه، انا هذه غير صاحبتي. شي حاجة. وقلت انا نقول لك شي حاجة اللي ما كتنساش ليا، هي كيعيطوا لي الرجال اللي كنعطيهم النمره، كيعيطوا لي من النمرة ديال التليفون ديالو، كيقول لي: جاوبي، قولي لي غنتلاقاو في البلاصة الفلانيه، وكيمشي يتقهوى معانا حنا وهذوك الناس اللي انا عيطوا لي على اساس انايا راه كيعرفوني. كيعيطوا لك في التليفون ديالو هو؟ ديالو هو، كيقولوا لي جاوبي، كيقول لي جاوبي راه عيط لك فلان ديال البارح. واش ولا ممتحن هادشي ديال القواده بصفة عامه؟ ما عرفتش، يمكن هو بحال هكا، كيعيطوا لي من النمرة ديال التليفون ديالو وكيقول لي: قولي ليه راه غيجي معايا فلان صديق ديالي، وكنمشيو مع دوك الناس وكنتقهواو وكيتعشى معانا الا بغى هو. الا بغيتي ناكد لك هادشي نتاكد لك في ورزازات، والقهوة اللي مشينا لها في ورزازات ديال 4 الصباح، بزاف بزاف. خلاني نخدم في بار سربايه، وكيجي تخلص من عند الناس. يعني تخدمي، ممكن ان نقولوا خدمة ولو في بار. ولكن باش ما أنه عندي شي يدفعك انك تولي تجلسي مع الرجال، يقدر يعنق، يقدر، المهم بزاف ديال الحوايج كيوقعوا، بنادم كيكون في واحد الحالة اللي غير طبيعيه. وكاينين شهود، ماشي غير هكا كنهضر، كاينين الناس يديروا التحقيق ديالهم فين كنا كنجلسوا في ورزازات، فين كنا كنمشيو، فين الشراب كان السربايه اللي كتعطيه من هنا لهنا، كنقول لها ديه لفلان. كاين واحد خاينه ميتلي كيعرفنا تما، كيقول لي: واش فلان نعطيه لفلان؟ تنقول ليه: خويلي وعطية، دير ليه، فعل ليه. كيوصلوه الكيسان، كيوصلوه، بمعنى هادشي غنهضر لك على الاخر، كيوصلوا بزاف د الحوايج. كيشوفني انا غنخرج مع السيد من البار وكيتسناني حدا الباب، عارفين ماني كياخذ فلوس. كياخذ فلوس على كياخذ فلوس. بلاتي. تمشي مع شحال من مرة على اساس غيكري هو الدار ديالو هو، يعني هو كيكري الديور بحال كيكري الشقق. شحال من مره، ما هي مرة ما هي جوج ما هي ثلاثه. واخا، وانت كيفاش كديري؟ كتكوني خارجه مع الناس، شوية كتولي ما غاداش معاهم. كيفاش كندير؟ صافي، كيجلس كيشرب، كيعرق شراب، كيسالي البار، يقول لهم: ما غنمشيش معاكم، انا ما غاديش نمشي، انا جلست معاكم، ما غادا معاكم حتى شي بلاصه. وكنخرج، كيقول لي: لا تعدى عليك شي حد انا معاك راجلك. عادي، كاع الناس كيسهروا وكيخرجوا عادي. كنت انايا اللهم ندي مرتي، غنقول للمخزن اللهم ندي مرتي. وداو شحال مرة في حاله سكر، شحال مرة دابس في قهوة في حاله سكر، والناس عارفين القهاوي كاملين. كيتعشى من ظهري انا، كيشرب من ظهري انا، كيخلص شحال من حاجة من ظهري انا. يعني انا اللي هازه حتى من درجه الا ملي قلت لي صافي ما نبقاش نمشي ندير معاك هذا الشيء، ولا كيقلب لي على خدامي. كيمشي ملي كيسالي ال service كيمشي يقلب لي على خدامي باش نخدم في ال ménage، السربايه. وكاينين الناس، كاينين الشهود وكاينين الناس. يعني دابا من غير هذا الشيء هذا، قلتي لي بانه دابا مؤخرا قال لك سيري خرجي، واخا تخرجي مع الرجال غير ب 50 درهم. يعني سالينا الخدمه، سالينا انك كنتي غير كتمشي مستعارة للبار، انك غير باش تشربوا. دابا ولا كيقول لك سيري تفسدي، يعني ولا هو باغي يخرجك. اه، كيقول لي: شوف اختي، انا نقول لك واحد الحاجه، راه معايا واحد الكاوريه كتصيفط ليا الاورو. دابا نتيا، واخا نتيا دابا مجوجه بيا وبالعقد ديالي، سيري الله يسهل عليك، عيشي حياتك، سيري واخا تجيبي غير 50 درهم ولا 100 درهم مع شي واحد اخر وتهلاي في ولادك. انا راه ما عندي ما نعطيك. الا بقيتي تابعاني في القشله ولا مشيتي ليا للخدمة ديالي، راه غادي نحط لهم الكسوة ولا غندي الكسوة للبلاصه فين كيحرقوا نحطها ونزيد انايا السبته بحالي بحال الناس. كيقولها ما هي مرة ما هي جوج، وقبل كاع ما يكون الحريق كان كيقول لي غنحرق ولا غادي نتيري في راسي الا بقيتي تابعني، اما انا باش نعطيك شي حاجة راه ما عندي ما نعطيك. يعني هادشي اللي كتقولي كاين اللي غيستغرب فيه وكاين اللي ما غيدخلوش راسو. هادشي، شوف، هادشي نعاود ندير نعيط لك اخويا ونأكد لك، نأكد لك كلشي بالتسجيلات، نأكد لك بشهود، بعباد الله، بكلشي. الدار اللي كنسكنوا فيها بعدا ما كنخلصوش الكرا، الحوانت كليناهم. كيفاش ما كتخلصوش ما الكرا؟ كيخلصش الكرا، خاصو يكمل الحشيش، الا ما كملش الحشيش يقطع لحمه. الا بغيتي نوريك فيديو ندير. يعني زعما ما كتبقاوش تخلصوا الكرا، ما كيبقاش عندكم باش تخلصوا؟ ماشي ما يبقاش عندنا، حنا عندنا فلوسنا، الماندا ديالنا غتقدنا ونشيطوا للبنات وما عرفت شنو نديرو. هذاك السيد ما عرفش شنو كيدير، واش كيدير شي حاجة غير قانونيه، واش شي حاجه، الله اعلم، ما نتحملش شي حاجه. السيد ما كيجيب والو في ال mandat، كيبدا يسعى بينا، كيهز الوليدات وانا وكيخرج بينا الورزازات من حانوت لحانوت نديك عنده. الا كنت انا كنكذب، من حانوت لحانوت، ها اللي كيسالو 20، ها اللي كيسالو 30. الدار اللي كتكونوا كارين عندهم. واش ما عمر شي مول الدار بالطريقة دابا اللي كان كيشوفكم مول الدار؟ تيمشي للقشله، كيمشي للقشله. مول الدار ما كيبقاش، ما عمر شي واحد بالسر عليك؟ بالسل عليا. هو صيفط ليا واحد باش انا ما بغيت نحبس، ما نبقاش نمشي لحتى بلاصه. شديت معاه واحد، قلت ليه شوف، اما تقد بيا اما غنمشي بحالي وغنخلي لك الدراري. كرا عليا واحد، عطاه راجل كبير، قال لي انا غنمشي لل service. مشى لل service وخلاه يدخل عليا بالعاني، وانا مشيت ديت البنات معايا ومشاو معايا الجيران، ومشيت جبت ليه ال gendarmes وهزوه في حاله سكر وهزوه داخل معايا فيديو، داخل عندي حتى لداري، وشنو كيقول لي، شنو كيقول لي. شنو كان كيقول لك؟ كان كيقول لي شوفي، مالك على هذا الصداع انت وراجلك كيعايرك بالمعيار الخايب والسبان؟ صافي خليه، الله يسامح لك، هذاك الكرا اللي غادي زعما اللي غادي يبقى يعطيه ليا نعطيه لك ونبقى ندخل عندك. يعني يدخل يفسد معاك مقابل داك المبلغ المالي ديال الشهر. عندي هذا الشيء كلشي بالاثبات، ما كنقولش غير هكاك وكنوض، حيت غنتحاسب على اي حاجة قلتها. بالاثبات كنقول لك. وتشد يومين، ومني بغاة هو يدخل وقال لي سمحي ليه. واش دار معاه؟ خدا من عنده فلوس، حيت هو مشى للقشله وقال لي راه خديت، راه عطيته فلوس باش يضغط على المراة ديالو باش دير لي التنازل، ودرت ليه التنازل وما خلصش السيد لا فكرة لا في والو شي 4 شهور. الحوانت كلهم تيقولوا لي على وجه داك الوليدات اللي مكرفصهم. واخا، شنو دابا حاليا في هذا الوقت شنو كطالبي؟ كنطالب ما بقيتش بغيت نعيش هاد الحياه، حيت هاد الحياة صافي مليت منها. كون بغيت ندير شي حاجة خايبة ما غنديروش في ذمتي كراجل ويحميني انا وولادي. انا كنطالب بالناس. كما شفتوا خوتي، هاد السيدة هذه هي كتعاود بهاد الطريقة هذه. شنقول لكم، الله اعلم بيناتهم، ولكن الا كاين هاد الشيء هذا بصراحة راه الله يستر وصافي. ما بقى حتى شي حاجة بنادم علاش يخاف ولا علاش يغير. مراتك مين ولادك، والوليدات دابا غادي يكبروا، هاد الوليدات غادي يشوفوا هاد الشيء هذا، غادي، ما عرفتش، والله ما عرفت. لا حول ولا قوة الا بالله. والله يصبر هاد السيده والله يكون معاها.